رضوان سجلنا في تيمو ما درناش دراهم، سجلنا وما عطاونيش الكود، سجلنا وما عرفتش لي من partager، سجلت ودخلوني دراهم وما عرفتش كيفاش نخرجهم، عندي 100 اورو ما عرفت كيفاش نجيبها. غادي نعاود نسجل من الاول حتى التالي. الناس اللي ما عرفوش، اللي jamais سجلوا، تبعوا الفيديو من الاول للتالي وغادي نجاوب كاع على هاد الاسئله. Ça y est la famille، اخر فيديو على تيمو. شوفوا، تدخلوا installer تيمو. Installe. صحيح، خلوها installer vite vite. Très bien، ها وادي تدخلوا l'application تيمو، هذه الاولى كاع. شوفوا مليح، تدخلكم هنا، تدخلوا يقول لك حل compte. انت غادي تحل بجيميل، تحل compte جيميل عادي. ها هذا انا غادي ندير، ها وادي ça y est، ها OK، autoriser، تحل compte، c'est bon. ها من تدخل تلقى هنايا ال compte تاع جيميل، c'est bon، حليت compte في تيمو. هذه الخطوة الاولى. موراها اش دير؟ تدخل في ال recherche هنايا، تدخل هنا تكتب هذا الكود اللي غادي نحطه لك. عندكم ناموسه وراه، ها هو راه هنا الكود هذاك وكتبوه. موراها دير recherche. شوفوا مليح، ايوا. بصحتك 1 euro. يعطيك 1 euro. دير d'accord، فوت على هاد التعليمات منا، طف طف طف، excellent. موراها تولي ها وادي تخرج لك هاد les étapes، هادو كاع يخرجوا لك parce que la première fois t'utiliser l'application. C'est bon. اي من بعد تروح l'affilié، هادي هنايا كنت تشوف راهي الفوق هنا، راهي كاينه الربط هنايا، كاين لوغو تاع الانستغرام واليوتيوب وتيك توك. ادخل في الربط هنايا، صاي. اي يقول لك الانستغرام، تيك توك ولا اليوتيوب اللي عندك فيه 1000 متابع. الشرط الوحيد يكون عندك 1000 متابع يا في تيك توك ولا في الانستغرام. حنا عندنا تيك توك، ادخل في تيك توك، دير هاك. اي c'est bon، شوفوا مليح، voilà. اي ادرك في l'application تيك توك parce que راك حل تيك توك تاعك، donc ادرك التيك توك direct. Ça y est، ها موراها غتخرج لكم. شوفوا مليح، excellent، دير se connecter. Se connecter. اي ايا استغلوا، très bien. اي ربط عليا هادي، ما رفدتش le lien direct. كاين اللي يقول لك رفد le lien، اذا عطاوك le lien ديه لجوجل وكمل. اي ادرك متابعه، ربطنا نيشان، ربطنا. ايوا صح، عندك ناموسه وراها، دارت معنا فيديو الناموسه. تقصك في العين. صدقي la connexion، شو راه هذا؟ ما عنديش. المفيد مفيد، c'est bon، ها succès، تمت بنجاح. اي روح خويا خرج عليا، خرج كاع من تيمو، قلع عليا تيمو، قلع منا. عاود دخل في تيمو، عاود دخل فيها، ها دخل في l'application. ال code تاعي ما يعيش. من بعد تدخل هنا في ال recherche باش تلقى الكود تاعك لازم تدخل بالكود تاعي. تدخل في ال recherche، تكتب الكود اللي درته الاول اللي هو هذا، ها هو هذا. ايا ها باش تلقى الكود تاعك تدخل في vous، ها ودي هنايا تشوف فيها هذه، ها تدخل فيها. ها شوف مليح، التليفون راه ثقيل. شفتو راكم تعاينوا فينا، شفتو الصبر. ها وادي جات. التليفون ثقيل هذا. تليفون ثقيل. جبنا لكم بزاف تليفونات، هذا الرابع والخامس. هيا ها هو هذا الكود تاعك عزيزي ولا خويا ولا اختي. Ça y est، هذا دير له copier coller وديه partager. Ça y est، دراهمك وين تلقاهم؟ شفتو كي حلينا vite vite، دراهمك وين تلقاهم؟ صبروا. شتا لقيت الكود تاعك هنايا؟ شتا لقيت؟ هود غير شوية تلقى دراهمك هنا. من يبداو يدخلوا دراهم يدخلوك في ال en attente 100 اورو، 1000 اورو ولا من بعد غير بشوية تبدا تطلع لك هنا. 7 ايام، 10 ايام. 7 ايام، 8 ايام، يبداو يطلعوا لك بال 5 اورو، 10 اورو، 15 اورو، 20 اورو. من بعد تبدا تخرجهم vite vite. كيش تخرجهم؟ تروح عند وين يبيعوا l'euro برا، ما تحتاج بايبل، ما تحتاج وايز، ما تحتاج والو، compte والو والو. تروح عند السيد اللي يبيع l'euro، ايا تدخل عنده، يقول لك هنا، يقول لك دير ال password ولا والجيميل تاع البايبل اللي هو تاوعه، يدخلهم في تيمو تاعك، يحول دراهم اورو، يعطيهم لك دينار. ايوا بسلامه، ايوا وصل. واللي قليت partagez لهم كاع يكون عندهم 1K. تكون عندهم 1000 متابع. هذا ما كان. انتم اش ديروا؟ بيديروا دراهم، ما تقعدوش تحوسوا على دراهم، روحوا partagez le code، هذا ما كان.